هدينج كثير حلوة، بس في هدينج بدي فرجيك اياهم. طبيعية هي. ايه تعي شوفي هدول. سبحان الله. مو بتحبي يكون في روح بالغرفة؟ أنا شفت هنيك زرايع لفتوا نظري، فرجونا هنيك. في هون كمان، شايفة؟ هذا كله طبيعي. ايه طبيعي هون. أنا شايفت لك زريعة مثل هي، شو رأيك فيها؟ أخضر فات لأصفر. اصطناعي قصدك؟ ايه مو طبيعي. ايه قصدي نفس النقشة، شو رأيك فيها؟ ايه بصير نفس الورقة. والله هذا كله طبيعي. بس حلو هذا. هذا ما يمشي، هذا بده عناية. قصدي هي حلوة. السلة قصدك، ليك في منها كل الأحجام. ايه سلة يعني حبيتها. هي هي. ايه هي مو أحلى من اللي أخذينا؟ حلوة كمان. لونها أبيض. قصدك ليك في منها كل الأحجام. ايه سلة يعني حبيتها. هي هي. ايه هي مو أحلى من اللي أخذينا؟ حلوة كمان. لونها أبيض. هي هي. ايه هي مو أحلى من اللي أخذينا؟ حلوة كمان. لونها أبيض. هي هي. ايه هي مو أحلى من اللي أخذينا؟ حلوة كمان. لونها أبيض. هي هي. ايه هي مو أحلى من اللي أخذينا؟ حلوة كمان. لونها أبيض. هي هي. حلوة كمان. لونها أبيض. هي هي. ايه هي مو أحلى من اللي أخذينا؟ حلوة كمان. لونها أبيض. هي هي. ايه هي مو أحلى، فكرة في حلوة كثير. هي حلوة. ايه انت هيك بدك شيء ما يكون انه كثير فارغ. ايوه ما يكون كثير فارغ. عرفتي كيف؟ ايه. هيك. بس هي بحسها قصدي نفس المبدأ، مو انه أيوة. شكلها لا ما حلو هي، بس نفس المبدأ. الورقة هي بحسها برا البيت. هي حلوة للمكتب تبعك. كان ما في منها هون بهذا الفرع. هي لازم تكون هون مع هدول. ايه حتى هي حلوة. هلا خلونا هون.